Donc, bonjour tout le monde, j'espère que tout va bien, إن شاء الله. Je suis Nora, je suis ici pour expliquer le module de métier formation. هذا c'est le premier module اللي غادي تقراو في la gestion des entreprises. Donc نهضر لكم بخلاصه عامة على الاهمية ديالو. الدور ديال هذا ال module كيخليكم تكتشفوا اشنا هي هاد ال métier اللي دايرين نتوما. هذا راه ماشي filière، هذيك راه métier. Aussi كيخليكم تكتشفوا la formation في l'OFPPT كي دايره، شنو هما les modules اللي غادي تقراو سوا في ال première année ولا في ال deuxième année. يعني غيهضر على les qualités اللي خاصهم يكونوا فيكم comme des gestionnaires ديال المستقبل ان شاء الله. غيهضر لكم على le profil اللي خاصو يكون فيكم et cetera. Et هذا هو ال module كامل بخلاصه عامه. قبل ما ندوز غنهضر على واحد النقطه. صيفطوا لي بزاف ديال الناس sur انستغرام تيقولوا لي بانهم عندهم le problème ديال انا ما عارفش شنو هو l'objectif ديالي، انا ما عارفش شنو ندير في القراية ديالي، انا كذا انا كذا انا كذا. وكيقولوا لينا ديروا داكشي اللي بغيتو ولكن حنا ما عارفينش شنو بغينا. هاد ال problème عادي جدا حيت نتوما باقيين صغار وباقي يلاه واخدين الباك وباقي الطريق قدامكم. Donc هذا راه هي واحد le petit problème بالنسبة لكم، ماشي شي big problème، ولكن كيف كنقولوا كاملين كتعانيو منه. انا حاولت ندير واحد la vidéo نهضر على les astuces اللي كنت كنتبعهم انا فاش كنت في l'âge ديالكم باش ندير داكشي اللي بغيت. الا بغيتو نهضر على هاد المشكل هذا في la vidéo ونحطها لكم، خليو لي في les commentaires. تاني point غنهضر عليها c'est ال français. قالوا لي بزاف الناس عندكم واحد le problème ديال la langue française. اول حاجة بنقول لكم بانه هاد ال langue هادي راه c'est une langue de communication بحال كاع les langues، soit l'anglais soit ال français soit Spanish، كاع les langues c'est une langue de communication. كنديروهم غير باش نتواصلوا مع الناس، ماشي باش تبين انك انت واعر وانت ما واعرش ولا انت فاشل. Non، نتوما واخدين فكرة خاطئه. انا ما كنعرفش نهضر français صافي راني فاشل في الحياه، راني ما عندي حتى قيمه. Non، تقدر تكون ناجح في حوايج اخرى، ولكن هاد la langue هي ما خدمتوش عليها، داكشي باش كتجيكم صعيبة. ولا بغيتو نديرو واحد ال cours، نديرو دوره في يوتيوب على هاد la langue، حيت كنت منيمته غنديرها في ال première chaîne ديالي ولكن مشات. Donc غنحاولوا الا طلعت هاد la chaîne بسرعة غادي نحاول ندير لكم des vidéos باش تعلموا la langue. قبل ما نبداو la vidéo ديالنا غتسمعوا شوية الصداع وكذا، سمحوا لينا قبل بعدا je m'excuse قبل ما تبداو la vidéo، حيت راه الناس كيهضروا كذا ما يمكنش نبقى نحبس كل واحد علاش كيهضر. Donc نبداو la vidéo ديالنا باش ما نطولوش. C'est première chose هو le plan ديالنا. اول حاجة غنهضر عليها c'est l'introduction، غنعطيكم les définitions المهمين اللي خاصكم تحفظوا. ثاني حاجة غنهضر عليها c'est la formation à l'OFPPT، شنو غادي تقراو في l'OFPPT et cetera. ثالث حاجة c'est le profil d'un TCGE، كيفاش خاصكم تكونوا، شنو هو le profil اللي مطلوب منكم. Et اخر حاجة غنهضر عليها c'est la confirmation de choix. وهذا السؤال راه كيتحط بزاف les examens وخاصة في les fins de module. علاش كيحطوا لكم؟ باش يعرفوكم واش بصح دايرين ديك ال filière حين بغيتوها ولا درتوها هي هكاك. Donc مطالب انكم تعطيوهم les raisons علاش اختاريتو هاد ال filière. Donc نبداو l'introduction ديالنا ب les définitions اللي قلت لكم. اول حاجة c'est le métier. Le métier est l'exercice par une personne d'une activité dans un domaine professionnel en vue d'une rémunération. Donc فاش كنهضروا على le métier راه كنهضروا على واحد النشاط كيديروا واحد الشخص الهدف منه يربح الفلوس. Donc, la formation professionnelle est le processus d'apprentissage qui permet à un individu d'acquérir le savoir, le savoir-faire et le savoir-être. Donc, فاش كنهضروا على la formation professionnelle كنهضروا على اساليب ديال التعلم اللي كيستخدمهم شخص ولا الاشخاص، الهدف منهم يكتسب le savoir, le savoir-faire et le savoir-être. وكما كتشوفوا انا دايرهم ديك la couleur باش نبين انهم مهمين، وغنهضر على كل وحده فيهم. Donc غنشرح كل وحده. نبداو ب le savoir. Le savoir est l'ensemble des connaissances acquis lors d'une formation. Donc فاش كنهضروا على le savoir كنهضروا على المعلومات ولا المعارف اللي كتكتسبوهم في واحد la formation معينة. بحال دابا نتوما comme des stagiaires، عفوا انا كنتفايل عليكم من دابا تكونوا des gestionnaires، وان شاء الله تكونوا des gestionnaires. Donc فاش نتوما كتقراو la gestion des entreprises راه هاد ليك la formation كتكتسبوا فيها بزاف ديال les informations، بزاف ديال les connaissances et cetera. Donc هذاك هو اللي كيتسمى le savoir. Le savoir-faire, c'est la pratique, l'application de la connaissance et la capacité de mettre en action le savoir dans le cadre d'un métier. فاش كنهضروا على le savoir-faire راه كنهضروا على القدرة انكم ديروا واحد الحاجة، القدرة ديال انكم تحولوا من معرفة لواحد l'action. يعني le savoir-faire كيعني ال pratique. Le savoir-être, c'est la capacité de Le savoir-être. Le savoir-être est lié à vos valeurs, à vos qualités personnelles et comportementales. Donc فاش كنهضروا على le savoir-être، راه كنهضروا علينا حنا كاشخاص، على les qualités personnelles ديالنا، على les comportements ديالنا et cetera. Donc هاد le savoir-être عافاكم ما تهملوش، حيت راه هو اهم حاجه، هو اللي كيحدد الفرق ما بين الناس، هو اللي كيخلي امتيازات ما بين هاد الشخص احسن من هذا، حيت راه كيكونوا الناس عندهم le même savoir-faire ولكن عندهم مشكل في le savoir-être. تقولي لي كيفاش؟ Donc مثلا انا في واحد الشركة مدير، جاو عندي deux personnes عندهم le même diplôme، هذاك gestion des entreprises، هذاك gestion des entreprises، هذاك option ديال finance comptabilité، الاخر تا هو finance comptabilité. انا دابا فاش غنخدم هاد جوج الناس، غادي غنشوف من هنا القدام خدمتهم مثلا كي داير. واحد غنلقاه ديما منظم، ديما كيجي في الوقت، ديما تيدخل عنده واحد الروح ديال l'équipe، ديما كيبتكر لينا حلول المشاكل اللي كيكونوا عندي في l'entreprise et cetera. الاخر ديما معطل، ديما مودر ليا les dossiers، ديما ما محترمش les dates اللي كنعطيه، ديما ما كيجيش les réunions، ديما ما كيحملش l'équipe، هو كاع ما عندوش مع الناس، ديما داير مشاكل مع les personnes اللي كيخدموا معاه et cetera. Donc انا هنا اشنو غادي نختار؟ غادي نختار داك الشخص اللي عنده un savoir-être، ما نختارش الاخر. داكشي علاش قلت لكم بان le savoir-être راه كيحدد الفرق ما بين les personnes. Donc je passe. D'autres termes importants، عندنا la tâche، un ensemble d'opérations professionnelles à réaliser pour atteindre une compétence. Donc فاش كنهضروا على la tâche، راه كنهضروا على المهمة في la côté professionnel. يعني مثلا كيجي عندك واحد المدير ديالك تيقول لك مثلا قاد ليه واحد le dossier ولا شي حاجه، راه عطاك واحد la tâche. Donc, je passe. Poste de travail. Poste de travail, il s'agit d'un lieu où des moyens matériels sont mis à la disposition d'un agent pour accomplir un certain nombre de tâches. Donc فاش كنهضروا على le poste de travail، راه كنهضروا على البلاصة فين كنخدموا ب les moyens ديالها، سواء عندك l'ordinateur، سواء des stylos، les dossiers et cetera. داكشي كامل داخل في le poste de travail، وراه ما تحقروش، راه كيتحط comme définition. ندوزو la compétence. La compétence est la capacité d'effectuer un ensemble de tâches d'une façon précise, observable et mesurable dans l'activité. Donc فاش كنهضروا على la compétence، راه كنهضروا على القدرة انك دير واحد الحاجة ولا دير واحد المهمة بواحد الطريقة اللي ملحوظة كي كنقولوا متقونه في الخدمة ديالك. فهمتوا؟ هذه هي la compétence. Donc هادو هما les définitions كاملين اللي انا لقيت كيتعاودوا في les examens، وحاولت ندير لكم تعاريف بساط باش تعقلوا عليهم et حفظوهم ولا فهموهم. المهم راه انا حاولت نلخص ما امكن. Donc je passe à la deuxième partie اللي هي مهمه، c'est la formation à l'OFPPT. واول حاجة غنهضر على هادوك les trois mots اللي مهمين. اول حاجة c'est l'OFPPT اللي كتعني Office de la formation professionnelle et de la promotion de travail. تاني حاجة c'est l'EFM، c'est l'examen de fin de module. ثالث حاجة c'est l'EFF، c'est l'examen de fin de formation. وهاد les deux غادي نهضر عليهم وغادي نشرح لكم كل وحده امتى كدار. ندوزو la deuxième، c'est les niveaux de la formation à l'OFPPT. On a quatre niveaux كما كتعرفوا. La spécialisation كتكون sixième année primaire، la qualification كتكون troisième année secondaire، et le technicien كيكون ب niveau bac، et le technicien spécialisé راه كيكون بالبكالوريا. نعاود نشرحهم: كيكون spécialisation كتكون بالسادس ابتدائي، وال qualification راه كتكون بال quatrième كي كتعرفوا، و le technicien راه كيكون ب niveau bac، وراه technicien spécialisé بحالكم راه كيكون بالبكالوريا. Donc بالنسبة la troisième، c'est les types d'évaluation à l'OFPPT. كما كتعرفوا كاينين 3 types: le contrôle continu، l'EFM et l'EFF. بالنسبة l'EFM و l'EFF هما اللي غنشرح دابا. بالنسبة l'EFM هو واحد الامتحان كيديروا لكم مثلا formateur ديالكم فاش كتساليو ال module. مثلا هذا ال module ديال métier formation غدوزو فيه واحد le contrôle continu واحد، et فاش غتساليو غيدوز لكم ال formateur ديالكم examen de fin de module. بالنسبة l'EFF، c'est l'examen de fin de formation، هو فاش كتساليو la formation ديالكم. نتوما فاش غتساليو la formation ديالكم غدوزو واحد l'examen de fin de formation. بالنسبة لهاد l'examen، باش ما تخلعوش، راه ما كدوزوش في العامين بجوج، راه كتدوزوه في عام واحد. العام واحد هو اللي كتختاروا فيه نتوما الشعبة ولا التخصص اللي بغيتو، حيت في الاول غتقراو داكشي، غتقراو هي les bases. فاش غدوزو لل deuxième année غادي يقولوا لكم واش بغيتو مثلا ال commerce وال marketing، ولا غيقولوا لكم واش بغيتو la comptabilité finance. نتوما كتختاروا اللي بغيتو ديك الساعه. Et. هنايا راه ما كاينينش هاد les deux، كاينين ressources humaines وكاين office manager. Donc فاش كتختاروا ال filière اللي بغيتو كدوزو فيها ال fin de formation. ندوزو le rôle de stage. اول حاجه، نتوما مطالبين دوزو واحد le stage في واحد le mois ولا les 2 mois. Donc اشنا هما le rôle ديالو ولا شنو هو الدور ديال هاد stage بالنسبة لكم نتوما comme des stagiaires؟ اول حاجه، découvrir le monde de travail، كيخليكم تكتشفوا ال monde de travail، يعني تكتشفوا الخدمة كي دايره، حيت دابا كتبقاو كتقراو غير théorique في القسم. فاش كتمشي للشركة وكتشوف كلشي قدام عينيك، تتولي تعرف كل حاجة قريتيها فاش كتصلاح. Mettre en pratique ses connaissances، كي كنقولوا كتطبق داكشي اللي قريتيه. Acquérir une expérience professionnelle، تما كاين واحد الخطا في Z، خاصها تكون E. كتكتسب واحد الخبرة مهنية من الناس اللي خدام معاهم. فاش غتشوف مثلا واحد الشخص عنده واحد ال level عليك ولا شي حاجه، راه كتولي تشوفو كيفاش كيهضر، كيفاش كيخدم. الا بقيتي غير مريح حدا شي واحد في شي poste، كتشوفو كيفاش كيدخل les informations، كيفاش كيقاد les dossiers، كيفاش كي traiter les factures et cetera. Donc كتكتسب منهم واحد الخبرة مهنيه. وراه مزيانين les stages، باش ما كديروا les stages باش ما كتكون المهنة بالنسبة لكم شي حاجة سهله، ماشي بحال شي واحد ما تيديرش le stage، اشنو كيبقى؟ تيمشي حتى لواحد النهار كيبغي يخدم شي شركه، ما تيعرف لا A لا Z، كيولي واحد غير مع ال PC. ندوزو بالنسبة لهاد le CGCP ولا le CC ولا CD ولا CAD، هادو تاهما كيتحطوا بحال هكا وكيقولوا لكم اش كتعني كل وحده. بالنسبة le CGCP، c'est-à-dire conseil de gestion et de coordination pédagogique. Le CC، c'est conseil de classe. Le CD، c'est conseil de discipline et le CAD، c'est conseil d'autodiscipline. وغادي نهضر على واحد جوج اللي مهمين، اللي هما le CGCP et le CC. كيتحطوا بزاف les examens، كيقولوا لكم اشنا هو الدور ديالهم ولا les missions اللي كيديروا هاد les deux. Donc le CC ولا le conseil de classe، اول حاجة كيديرها c'est climat de groupe، échange entre les formateurs et les stagiaires. كيما عرفتوا، هاد le conseil de classe كيحاول يخلي واحد الجو زوين في القسم، ما يخليش مشاكل بين les groupes، ما يخليش مشاكل بين le groupe et le formateur et cetera. Aussi كيلعب دور الوساطة ما بين les groupes et les عفوا، ما بين les stagiaires et les formateurs ديالهم. مثلا اتفقتوا تبدلوا واحد la date ديال l'examen، كتهضروا مع le responsable de classe، حتى هو يقدر يلعب دور الوسيط ما بينكم وبين le formateur. Donc les rôles et les missions de le CGCP: اول حاجه، l'élaboration de plan de développement de l'établissement، l'élaboration de la mise en application et de suivi des plans de maintenance et de mise à niveau de l'établissement de formation. بالنسبة لهاد le CGCP، الدور ديالو كامل كيدور في l'ESTA، يعني اي حاجة متعلقه بالتكوين اللي كتقراو فيه، سواء بالنسبة للتوقيت، سواء بالنسبة للنظام، سواء بالنسبة للوزاره، سواء بالنسبة les sanctions اللي كيداروا les stagiaires مثلا في حاله غش، سواء بالنسبة les droits ديالهم، الحقوق ديال les stagiaires، سواء كيفاش خاصكم تهضروا مع دوك الناس اللي كيكونوا خدامين مثلا في l'ESTA، كيفاش تتعاملوا معاهم، كيفاش تهضروا معاهم، يعني خاصكم تحترموهم et cetera. راه التكوين ماشي هو بحال المدرسه. Donc التكوين كيعلمكم بزاف د الحوايج، كيعلمكم تكونوا منتظمين في حياتكم، كيعلمكم تحترموا الناس، كيعلموكم تنضبطوا بالوقت، حيت راه هي الا تعطلتي كتكون واحد la sanction، الا تعطلتي مشكل، فهمتي؟ كينقصوا لك نقاط et cetera، كيخليوك تكون بحال كاين في التجنيد، فهمتوا؟ كيدربوكم بواحد الطريقة اللي ممتازة صراحه. وحاولوا غير حاولوا، فهمتوا، تحترموا هذا الشيء هذا كامل، راه غادي تمشيو مزيان وما غيكون عندكم حتى شي مشكل لا مع الادارة لا مع les formateurs ان شاء الله. Donc je passe à la troisième partie، c'est le profil d'un technicien. Donc غنهضروا على le profil d'un technicien spécialisé en gestion des entreprises et غنهضروا على les rôles ولا les qualités ديالو. نبداو le profil. Le TCGE sera capable d'innover, de communiquer et d'assumer une responsabilité. Il doit avoir un esprit d'initiative et d'analyse، doit être dynamique et logique. ما ديوش عليا، راه تلفني واحد القطيط جاي عندي تا هو تيلعب. بالنسبة le technicien، خاص يكون فيه بزاف ديال les qualités باش يكون عنده واحد le profil مزيان. اول حاجه، خاصو يكون انسان مبتكر، يعني مثلا كان عنده واحد le profil، واحد le problème عفوا، هو خاصو يلقى لينا حل. واحد الشخص اللي كيفكر بزاف، كيلقى حلول، يعني. حطيتيه على الجرح يبرا كي كنقولوا، حيت نتوما راه غتلعبوا بزاف ديال الادوار في الشركه، راه ما غاديش ديروا خدمة وحده. راه نتوما كي كنقولوا واحد نتوما des personnes polyvalentes، يعني عندكم بزاف ديال الحوايج خاصكم ديروهم. عنده عاوتاني ال qualité ديال la communication، ال qualité ديال la responsabilité، l'esprit d'initiative، l'analyse، خاصو يكون dynamique و logique en même temps. donc راه عندكم بزاف ديال les qualités خاصكم ديروهم باش يكون عندكم واحد le profil مزيان. ندوزو les rôles ولا les qualités ديالكم اللي خاصهم يكونوا، واخا راه ذكرت النص فيهم في هذاك le profil. il doit être fiable، efficace، créatif et capable de s'adapter. خاص تكون واحد الناس موثوق فيكم، فعالين، خاص تكونوا مبتكرين ولا مبدعين في الخدمة ديالكم. خاصكم تكونوا s'adapter، يعني فيما تحطيتو تادابطاو مع داكشي اللي حطيناكم فيه. il doit être autonome dans la gestion de la coordination de ses activités، يعني فاش انا غادي نعطيك شي مهمة راه غادي ديرها لراسك وغادي تكون مستقل فيها، ما غاديش تسنى شي حد يجي يديرها بلاصتك. ayant un esprit d'équipe، يكون عندك واحد l'esprit d'équipe، يعني راه بعض المرات تتحط في شي cas انك خاصك تكون في واحد l'équipe معينه، مثلا تتقلبوا على شي حل، شي مشكلة ولا شي حاجه، donc راه انت مضطر تكون فيها. donc خاص يكون عندك روح l'équipe، ماشي شي واحد ما كيحملش يخدم مع الناس وماشي شي واحد تيجبد المشاكل مع الناس اللي خدامين معاه. il doit être responsable، راه déjà ال responsabilité راه هي اهم حاجه. راه ميمكنش انا نحطك في واحد le poste وانت ما responsable ش، يعني انا نعطيك شي dossier توضرو ليا ولا نعطيك مثلا شي حاجة ديال شي client مهمة وتصدق ما فهمتي ما دايرهاش على احسن وجه. donc راه خاص تكون عندك واحد la responsabilité، وهادشي كامل راه هي le savoir-être. علاش تنقول لكم انا ركزوا على le savoir-être؟ راه مهم مهم بزاف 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 في حياتكم، راه كيلعب واحد الدور ديال 75% من داكشي اللي غديروا في الشركه، حيت ماشي اللي غديروا في الشركه، كيلعب 75% من النظرة ديال داك le directeur اللي غيشوفكم نتوما في الشركه. هي مزيانه باش ما كان عندك واحد savoir-faire مزيان، باش ما كتكون واحد الشخص اللي vraiment تستحق انك تحط في واحد le poste، ولكن le savoir-être حتى هو تيلعب دور باش انه يخليك متميز ويخليك دغيا كي كنقولوا كتميز ولا كترقى على الناس الاخرين اللي خدامين معاك. وهذا هو le profil ديال le technicien spécialisé en gestion des entreprises. ان شاء الله كاملين غادي تكونوا des bons gestionnaires في المستقبل. غير خدموا شويه، خدموا، راه الا ما خدمتوش ما غاديش توصلوا لشي حاجه. وراه اي حاجه بغيتو ديروها في المستقبل خاصكم تخدموا لها دابا. راه ما يمكنش تدخل شي بلاصة ولا دير شي حاجة وانت مثلا هي جالس في الدار ناعس انت كي، راه impossible. خاصك ضروري دير واحد المجهود وراه كلشي غيكون مزيان. وراه فهمتوا، باش ما خدمتوا باش غيكون مزيان. كنعاود نقول لكم نفس الهضره، كنأكد الفكرة ديالي. اول حاجة كنتلعتم ولا كنغلط في شي كلمات غير حيت دابا متوتره. فاش كنكون كندير شي فيديو مثلا كنتوتر بزاف. ولا جيت نقول لكم شحال مرة عاودت هاد la vidéo غادي تجيكم العجب، راه اكثر من 10 fois وانا كنعاود هاد la vidéo باش نصدق غير وحده، تصدق ليا غير وحده ونحبس. والو، ديما كنلقى راسي درت شي خطا ولا شي حاجة وكنعاود la vidéo. donc je passe باش ما نطولوش بزاف. c'est la confirmation de choix اللي اغلبيتكم كتسناوها. هاد السؤال هذا كيتحط بزاف les fins de module، وانا حاولت نعاونكم وعطيتكم deux raisons تقدروا ديروهم، ولكن خاصكم تزيدوا عليهم شويه. اول حاجه، c'est la gestion des entreprises est parmi les domaines les plus demandés sur le marché de travail. كما عارفين كاملين، هاد ال domaine هذا راه مطلوب بزاف في سوق العمل ولا في سوق الشغل، حيتاش ما يمكنش تمشي شي شركة ما تلقاش فيها واحد le comptable، شي حاجة مستحيله. ما يمكنش تمشي شركة ما تلقاش فيها des gestionnaires. ال gestionnaire مهم، فيما مشيتي خاصك تلقى واحد. يعني داكشي علاش هاد la gestion des entreprises مهمة وعلاش هي موجودة وكاينه عليها طلب في سوق العمل. غير هو كيجيو عندي ناس كيقولوا لي لا راه حنا خدينا الدبلوم في الجيستيون ما درنا به والو. le problème ماشي حيت نتوما خديتو الدبلوم، ماشي ال problème في الدبلوم. ال problème يقدر يكون فيكم نتوما، ما عندكمش des qualités مزيانين، يقدر يكون عندكم انكم ما قلبتوش، ما صبرتوش، ما دمرتوش، فهمتي؟ حيت راه ماشي شي حاجة كتجي بسهوله، ما كايناش. وبالنسبة لواحد الحاجة اخرى كتوصلني بزاف في ال privé، c'est que تيقولوا لي des personnes non دابا كلشي ولا بالمعارف et كلشي ولا بالفلوس. OK، je suis d'accord avec انت اللي كتقول هاد الهضره، mais الا انا مول الشركة خدمت كاملين بالمعارف، ديك الشركة شنو ندير بها في الاخر الشهر؟ اش غندير بها؟ راه غطيح bien sûr. واش انا غنخدم واحد ما عندوش une compétence، واحد ما عندوش ال qualité؟ ما عندوش des qualités، ما capable ش، ما عندوش واحد، يعني ما هو ماشي قد هذاك le poste اللي غنعطيه، حيت راه هي معرفه، انا دخلته بالمعارف. يعني انا الشركة ديالي اش غادي ندير بها؟ نقدروا يكون عندكم الحق، يقدر الشركة تدخل مثلا واحد بمعرفه، ولكن راه 10 كيدخلوا le profil ديالهم، 10 كيدخلوا ب les qualités ديالهم، 10 كيدخلوا بواحد le CV مطرطق، فهمتي؟ donc عافاكم ما تخلعوش، خدموا اي حاجة خدمتوا عليها راه غتوصلوا لها ان شاء الله، وباقي الخير في البلاد وباقي الخير وعطا الله ما يدار. الا دمرتو غادي توصلوا. ولا ما صدقات شي حاجة ماشي مشكل، ندير حاجة اخرى، ماشي نيأس، ما نبقاش انا مربع يدي ويائس. النجاح كيحتاج الخدمه، وتفكروا بان الرزق ديالكم راه بيد الله، حتى شي واحد ما غيقل عليك، لا انت لا انت. الرزق ديالك راه الا خدمتي على شي حاجة راه ربي كيشوف فيك وكيشوف شحال من مرة دمرتي وشحال من مرة فقتي في الصباح بكري وشحال من مرة مشيتي للمدرسة وشحال من مرة تعذبتي في les examens باش تحفظ et cetera. donc ربي ما غاديش ينسى لكم هادشي. داكشي علاش كنقول لكم هي خدموا، راه غادي تلقاو ان شاء الله الاجر ديالكم. Ma volonté était de me spécialiser dans le domaine économique. القدرة ولا الارادة ديالكم، ارادتكم كاينه في هاد le domaine هذا، يعني نتوما باغيين هاد le domaine، تقدروا تقولوا هادشي. aussi تقدروا مثلا تقولوا des raisons اخرين على حسب نتوما علاش اختاريتوا هاد الشعبه. ما بغيتش نسمع ناس تختاروها هكاك، عافاكم، بغيتكم كاملين تكونوا كتحبوا هاد الشعبه، وحتى اللي اختارها هكاك كنتمنى من الله انك تحب هذيك الشعبه، وكنتمنى من الله انها تجيك سهله، وكنتمنى من الله انكم تخدموا بهادشي اللي قريتو، وكنتمنى توصلوا ل des postes مزيانين وتحققوا داكشي اللي بغيتو. et هذه هي نهاية la vidéo ديالنا. thank you for watching and ما تنساوش ت subscribe و like باش نطلعوا la chaîne، وفي نفس الوقت باش نبقاو نحطوا des nouveaux vidéos ان شاء الله. et bye bye.